وتكون جايب معاك شي sécurité ولا شي واحد تيعرف في الماطر ضروري. وهاد الماطر راهم كانوا كيديروا حتى 2 المليون، 3 المليون في الخارج، ماشي هنا. السلام عليكم اخوتي، اليوم فيديو جديد غنوريكم كيفاش تشريو ماطر tout le temps. ماطر tout le temps بحال مترو سبيريت، بحال مترو بزاف فيهم. كيفاش تشري وكيفاش تقلب وكيفاش دير بزاف د الحوايج، غتستافدي معنا بزاف في هاد الفيديو. اول حاجة غنبداو مع الوراق. اول حاجة تمشي عندك مول الموتور، غتلاقاه في شي بلاصة خاويه، ضروري شي بلاصة خاويه. موراها وتكون جايب معاك شي sécurité ولا شي واحد تيعرف في الماطر ضروري. اول حاجة تقول له عطيني الورقات الموتور. اول حاجة غادي تشوف اول حاجة هي شهادة الملكيه. غادي تشوف اول حاجة هي شهادة الملكيه، هكا كتكون. وهذا هو الموديل، هذا هو الموديل ديال الموتور، ماشي هذا. المهم هاد النوامر هادو اللي هنا، هاد النوامر هما اللي كيكونوا في ال PC هنا، هما اللي كيكونوا هنايا. راه حنا راني طايره لي انا ال PC هنا، وهاد النوامر هما اللي كيكونوا عاوتاني هنايا، هما اللي تيكونوا هنايا. انا ما باغيش نحل وصافي، هما اللي تيكونوا هنايا. صافي كتشوف النوامرات، كتشوف داك الشيء كله كتشوفو. من بعدها سيدي كتمشي تشوف، تضرب دويره على الموطور، تجي تضرب دويره على الموطور، ياك كتشوف شنو خاصو شنو راه. الموتور اللي راه باين، الموتور اللي معرفت راه باين. المهم هادشي كتشوف البنوات. اول حاجة كتشوف البنوات، كتشوف البنوات واش مفشوشين، واش عايوج، واش كدا. كتجربهم بحال هكا، كتجربهم بحال هكا، كتجربهم واش عايوج واش كدا. شوف ال disque واش فيه la gorge هنايا، كتجي واش فيه الدرجة هنايا. الا كان فيه الدرجة خصو يتبدل. وهذا الشيء كله راه غالي، هاد الموطور هادو راهم غاليين، ماشي بحال دابا ال disque راه داير بحال الموطور الشينوا. ال disque راه داير 300 درهم، 7000 ريال تيوصل حتى لل disque. باش خصك تعرف هذا الشيء خصو يتشطر معاه. الا لقيتي بحال دابا فيه هاد المشاكل تشطر معاه. اجي معايا شوف les suspensions واش ميتين. كيفاش تقلبهم؟ غادي تقلبهم، غتهبط ال béquet بعدا اول حاجه. ثاني حاجة غتهبط الموتور، هذا راه فيه les suspensions ميتين. اذا كانوا ما ميتينش كيهبط الموتور، كيطلع بشويه، كيهبط بحال هكا، كيهبط بحال هكا. ما عمر les suspensions الا كانوا مزيانين يهبطوا بحال هكا. كيطلع ولكن ما كيطلعش بحال هكا، كيطلع غير بشويه. اجي معايا. موراها كتشوف الشاكمه، الا كانت مخنوقه الشاكمه خصو ينقص لك الثمن. الشاكمه انت الا دوينا في الجديد كدير 700 درهم، 800 درهم في الجديد. موراها خصها ما تكونش مخنوقه، ما كتطلق عليها زيت لا والو، بحال هكا. الشاكمه ما مخنوقاش، تكون منفسه بحال هكا، هذا مخنوقه شوية. موراها كتشوف l'esthétique الموتور، كتشوف الموتور واش نقي، carénage ديالو واش نقي، واش اللي كاين. كتشوف السيارات واش خدامين، الضو واش خدام، الضو واش خدام، الضو واش مزيان، فرانات، داكشي. اي حاجة لقيتيها حاول تنقص مع مولاها في الثمن. وهاد الموتور راهم كانوا كيديروا حتى 2 المليون، 3 المليون في الخارج، ماشي هنا. وشوفوا غير النيترو دابا ال nouveau راه تدير حتى 3 المليون. وهادشي علاش تنهضرو على deux temps، شي بحال 4 temps في 50، deux temps سنة 4 temps في 50. ما علينا. المهم غتشوف الضو واش خدام، غتشوف السينيالات واش خدامين، السينيالات واش خدامين. كتشوف هادشي كله واش خدام، واش فيه ال batterie، واش فيه البومبات الزيت خدامه، واش فيه البومبات الزيت خدامه، واش فيه هادشي خدام. شوف سول على مول الموطور واش مبدلو شي حاجه، شنو فيه في ال variateur. خرج معايا. شنو فيه في ال variateur، واش فيه ال variateur مزيان مبدل، واش chinois، واش بزاف د الحوايج. وتسولو واش السيلندر مليزي، تسولو واش السيلندر مليزي ولا ما مليزيش. موراها على حسب انت ومع من تلاقيتي، على حسب انت ومع من تلاقيتي، واش تتلاقى مع شي واحد ثقة اللي يعطيك الموتور. انا مني وجبد نبغي نبيع لشي واحد ما نعطيش الموتور، حيت ما بقاتش الثقة في هذا الوقت. المهم الا عطاك الثقة، الا عطاك سميتو، الا عطاك الموتور غتجرب ضروري. المهم حاول تدي معاك شي باك ولا شي واحد، حاول تدي معاك باك ولا شي واحد هو اللي يكون بحال هكا واقف معاه، باش ما يحسش باللي غتسرقه ولا شي حاجة. على المهم ملي كتمشي، ملي كتركب تسمع دقات الموتور، تسمع دقات الموتور، خلي هنا واش شد l'alentis ولا ما شادهاش، وعاد تبقى تمشي على حسب واش départ. كما كتشوفوا ملي كيعطيك الموتور ديما تلقى يدك، ديما تلقى يدك باش تشوف الموتور واش accidenté ولا ماشي accidenté.